Alors, votre attention s'il vous plaît. قلنا هنا دلتا بي اش بريم غادي نعوضوها. دونك هنا باش نبينو دلتا اش دو، حنا كنقلبو على دلتا اش دو شحال كتساوي دلتا اش دو. دونك هنا غادي نبينوها هنا سا مارش، غادي نبينو دلتا اش دو هنا، و الوغ غادي نبينوها حتى ويل. دونك هنا سا مارش غادي نبينوها غير هنا. دونك هنا بلوس غو ام جي اش ان بلوس غو جي فوا جي اش دو موان اش ان. دونك هنا باش نبينو دلتا اش دو غادي نزيدو اش دو بريم وغادي نقصو اش دو بريم، مدرنا والو. دونك هنايا هاد اش بريم غادي نعوضوها بالاكسبرسيون ديالها اللي غاتولي ديك غو ام جي. دونك دلتا اش دو اس دو على اس ايكال. دونك هنا هنا غتبقى لك هذيك كما هي غو جي فوا جي اش دو بريم موان اش ان بريم بلوس غو ام جي اش ان بريم. سي كلير. دونك هنا اش غنديرو باقي ويل الوغ. دونك هنا يبين ديك دلتا اش هنا غنعاودو نكتبو هادي دلتا بي بلوس غو ام جي اش ان. ولكن هنا هادي شنا هي اش دو موان اش دو موان اش دو بريم، ماشي هي موان دلتا اش دو، هي ولا ماشي هي؟ دونك غادي نديرو موان غو جي فوا جي فوا موان دلتا اش دو. تخرجناه بحال هكا فرقنا عليهم سميتو، فرقنا عليهم غو جي فوا جي. شنو تيبقى لينا؟ هادي مشات تيبقى لينا بلوس غو جي فوا جي عامل لي اش دو بريم موان اش ان. بقى لك هادي هنايا موان غو ام جي دلتا اش دو اس دو على اس ايكالا. دونك هنا كتبان لينا واحد اش ان بريم اش ان. دونك سي كلير جي فوا غو جي. دونك هنايا اش دو بريم موان اش ان بريم بلوس غو ام جي اش ان بريم. اسكو سي كلير؟ غو ام اش ان غو ام. دونك هنا اوسي غادي نبينو دلتا اش جوج، وهاد اش ان بريم غادي نعوضوها بالقيمه ديالها هنا. اسكو سي كلير؟ دونك غادي نعاودو نكتبو هادشي الاول تو سامبلومون، ولا نخلو هادشي ونكتبو غير هذا، نديرو تساوي هنايا، نديرو ايكال هادشي كامل ايكال هادشي غو جي فوا جي. وغادي نبينو دلتا اش. الا درنا دلتا اش دو هنايا، هنا كاينه اش دو بريم، باش تبان لينا اش دو غادي نزيدوها ونقصوها، يعني غادي ندخلوها ديجا اش دو بريم موان اش ان بريم بلوس اش دو. سا مارش. عاودو نشرو دلتا اش دو وشوفوا واش غتخرج لكم هادي ولا لا. اسكو سي كلير؟ دونك بلوس وهاد اش ان هي هادي، وغادي نشرو غو ام جي على هاد اش ان بريم غو ام جي اش ان
بلوس غو ام جي، غو ام جي اس دو على اس ان دلتا اش دو. وهنا تيبان لكم واحد السامبليفيكاسيون هنا، غو ام جي اش، غو ام جي اش غادي نمشيو حيت هادي كتساوي هادي، دونك غادي تسامبليفيها. الا ديتيها للطرف الثاني غتولي لكم موان غو ام جي اش مع هاد البلوس غتمشي لك صامارش. دونك نعاودو نكتبو هاد الشيء في نيو باج. هنا عاود كتبت ليكسبرسيون واحد الحاجه، هذا غادي ندوه للطرف الاخر، اصلا كلشي غيمشي للطرف الاخر غير هذا بعدا الاول اللي غادي ندوه. الا ديناه غتولي دلتا بي موان غو جي فوا جي، غو ديال الجليسيرين دلتا اش دو بلوس غو جي جي، نديرو واحد القوس كبير اش دو بريم موان اش ان. الا دينا هذا للطرف الثاني وعملنا غو جي جي، الا عملنا بها الا دينا هذا للطرف الثاني غتولي موان اش دو، والاخر غتولي بلوس اش ان بريم. شنو تيبان لك هنايا؟ اش دو بريم موان اش دو، ماشي هي دلتا اش دو، و اش بريم ان موان اش ان، ماشي هي دلتا اش ان. اسكو سي كلير؟ نكملو. موان مشيتو ايكال موان جي غو ام دلتا اش دو اس دو على اس ايكال غو جي دلتا اش دو بلوس غو ام جي اس دو على اس ان دلتا اش دو. هادي قلنا دينا للطرف الاخر. دونك هنا تو سامبلومون واش غتولي لك هادي دلتا بي موان غو جي دلتا اش دو بلوس غو جي دلتا اش دو بلوس غو جي دلتا اش ان موان غو ام جي دلتا اش دو اس دو على اس. دونك هنا تيبان لكم واحد الاختزال، دلتا اش غو جي دلتا اش دو، غو جي دلتا اش دو غتمشي هادي مع هادي. سي كلير؟ يعني بلا ما نكتبوها ايكال غو ام جي اس دو على اس ان دلتا اش دو. هاد دلتا اش ان شحال قلنا في الاول شحال تتساوي؟ دلتا اش ان ايكال دلتا اش دو اس دو على اس ان جو بونس. وي نشوف واش ان بريم سوي سي اس ان هاهي دلتا اش ان ايكال اس دو على اس ان دلتا اش دو. سي كلير؟ دونك هادي غادي نعوضوها هنا، غتولي اسيدي دلتا بي موان. دونك هنا واحد القضيه غادي نعملو بدلتا اش دو، دلتا اش دو غتولي موان غو جي فوا جي، هنا غتولي عاوتاني بلوس غو جي فوا جي. مي ملي عوضنا بدلتا اش ان غتولي لك هنا اس دو على اس ان حيت عملنا بدلتا اش دو. هنا اوسي هنايا غو ام فوا جي دلتا اش دو عملنا بها تبقى لك اس دو على اس، وهادي غنجيبوها للطرف الثاني غتولي لي موان غو ام جي اس دو على اس ان ايكالا زيرو. دونك الا درنا كلشي في موان، الا دينا هادي دلتا بي للطرف الثاني غتولي لك موان دلتا بي ياك، وغنضربو كلشي في موان غتولي لك بلوس
هنا بلوس، هنا بلوس، هنا غتولي موان، هنا غتولي بلوس، بصا مارش. دونك ها حنا لقينا ديلتا اش دو اللي كنا كنقلبو عليها من الصباح. ديلتا اش دو يقال ديلتا بي على، دونك هنايا غو جي غادي نعملو بواحد جي موان غو جي اس دو على اس ان بلوس غو ام اس دو على اس بلوس غو ام اس دو على اس ان. اسكو سي كلير؟ هادي هي الريزولطا فينال ديالنا. يا بيانطو.